السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنبدأ فيديو جديد وتطبيق جديد. بص بقى، في الحقيقة غريبة عننا كبشر اننا دايما بنأجل اهم قراراتنا اللي ممكن تغير حياتنا. بس استنى هقولك النص التاني في اخر الفيديو. بص يا صاحبي، انا مش جاي انظر عليك ولا اقولك تعمل ايه، وانا بكلمك كواحد خايف عليك بجد. احنا بقينا عايشين في زمن تطبيقات، كل حاجة حوالينا بقت اسهل. تدفع، تشتري، تتعلم وحتى تستثمر، كله من على الموبايل. بس المشكلة في التطبيقات، المشكلة ان احنا بنستخدمها ازاي. بنستخدمها غلط. يعني مثلا، بدل ما تضيع وقتك بس في التكنولوجيا، في السوشيال ميديا، بقى في التطبيقات ممكن تساعدك تكبر فلوسك حتى لو بمبلغ بسيط. وده ياخدنا تطبيق زي بكرة. تطبيق ده فكرته بسيطة جدا، تبدأ استثمار حتى بمبلغ صغير، بدل ما تكسب تسيب فلوسك واقفة. يعني اي كلام ده الكلام ده يعني بدل ما فلوسك تفضل لو تفضل في جيبك او مثلا في الحساب من غير فايدة، التطبيق بيساعدك تاخده في استثمار ممكن تكبر مع الوقت. ودي خطوة الناس كتير كانت شايفاها انها معقدة زمان. مميزات التطبيق بصراحة في حاجات حلوة: سهولة استخدامه، تطبيق معمول للناس عادية مش خبراء. وكمان فكرته انك بتبدأ بمبلغ صغير، ده مثلا ميزته قوية جدا لأي حد لسه بيبدأ. غير كده بيديك احساس انك بتعمل حاجة مفيدة لمستقبلك. بس استنى يا بطل، انا لازم اقولك على جزء اللي ممكن يضايقك شوية. في عيوب برضو، بعض المستخدمين على البلاي ستور اشتكوا ان الارباح مش دايما واضحة او سريعة زي ما كانوا متوقفين. ودي طبيعة في اي استثمار. بس الناس كتير ما بقتش فاهمة ده من ايه من الاول. كمان في ناس قالت ان في التفاصيل محتاجة شرح اكتر. جودة تطبيق ومن اكتر التعليقات اللي تتكرر بمعنى بسيط: الفكرة حلوة بس محتاجة صبر وفهم. وده تعليق صريح شوية. طب تستخدمه ازاي؟ بص بقى، ركز معايا. اولا، ما تحطش فلوس انت محتاجها قريبة، وبدأ بمبلغ صغير. وتعامل الاول قبل ما تكبر استثمارك. وما تنساش مكسب سريع، لان مش حقيقي في اغلب الحالات. وخلي بالك من اهم حاجة: التطبيقات دي مش عصاية سحرية. ده مجرد وسيلة، وانت اللي بتقرر هتكسب ولا هتخسر. طيب التطبيق ده مجاني، بيكسب ازاي؟ غالبا بيكون من الرسوم العمليات، او اداء الاستثمار، او شركات من الجهات المالية. يعني هو مش شغال لوجه الله كده، بس بيقدم خدمة في المقابل. ولو مش مرتاح، في بدائل تانية زي سندر، مناسب للاستثمار في البورصة. وفي فيولو ده للتقسيط والخدمات المالية. وفي انستا باي للتحويل البنكي السريع. كل واحد منهم ليه استخدام مختلف، بس الفكرة الوحيدة انك تدير فلوسك بشكل ذكي. نيجي بقى للحقيقة اللي بدأنا بيها: احنا بنأجل اهم قراراتنا مش بس عشان مش مهمين، لكن عشان بنبقى خايفين نبدأ. وعشان كده تطبيق زي بكرة ممكن يكون بداية، بس بداية حقيقية لازم تيجي منك. نصيحتي ليك كصاحب ليك: ابدأ حتى لو بخطوة صغيرة. ولو كلامي ده جه على جرحك، اعمل لايك وشارك في القناة عشان دايما اكون صاحبك اللي بيفكرك بالصح. سلام.